هذه ال bleu تاعها فيها من 40 حتى 44. ال promotion تاعها 13 و 30، ونقلبوها لكم 1180، 1180. وال vert فيها 40 و 42، 40 و 42، 1180. نقول له هذا الحانوت كيما اليمامة، ماشي هذا المحل راهو في البازار تاع اليمامه، route France، مقابل الغزاله. المحل القديم تاع اللي كيما علي بابا رانا قفلناه à vie، هذاك ça y est كملت ال contrat تاعو. استناونا ان شاء الله الشهر الجاي نفتحوا البازار تاعنا في حي بريش خاوتي. هذه بقات لي حبه كتلبس 44، 44، وهذه بقات لي حبه تلبس 40. هذا promotion 1100 ونقلبه لكم مليون. بقاو حبات الاخرين نقلبهم مليون. noir حبه الاخرى 42، 46. هذه فيها ثاني noir، حبه 40.